بسم قويتانا يسوع كريستوس بسم أبوون بسم منفس قدوسن حدا أملاخ بسم سلاسي فتوات سدرا هميت صنحتا سلام فتاري مسخلاتنا يخون انقع أبصحكم ناب عوي صوم ناب ربع صوم ناب ركت صوم نايت أقا صوم يقبرلنا نابلخو بلوم عن تحيز لكم لمسأخو زعبا انت ايتيلنا بلوم عن تنريو سلسته عبيتي حاتياتات لبل كخوني مالتي هاوم سلسته نادك سبات صلاتي لبل كخوني مالتي سلسته عبيت حاتياتات لبهالنيو رئيس حاتيات ويدمو عبيت حاتياتات يلو مصحف قدوس لقمطهم نيو مالتيو أملاخنا فتارينا يسوع كريستوسم أوزي موال سجاويو أو جزيو أو زمن السبكة مالتيو كب تكبر لسبقنا أبونا خبت حاتياتات مخانم حدا كريستيان مالت بكريستوس كريستيان لغونه مالت سلالغونه حدا كريستيان مالت حدا كريستوساوي سلالغونه حدا كريستوساوي دما كريستوس إيسوس كمسلوهم للو زن سلست عبيت حاتياتات دما كسعرنهم للو مهيرنا مالتي وانجيلي ماتيوس معرف عسرت حدا أنا جيتان ممر تولني ون إيه يبل مالتي نعم لخنا يسوع كريستوس هم خالت همنا خالي هذه مسرتنا خالي هايمانوت كنريت لنا بأفهم لسبخو سبختي منيرم بتكبر فتصيممو أي فتصمو يلبل حطوا ملكت نوم نحد قولهم ويدمان تاريخ نحد قولون هي السر مالتي أملخنا فتارينا قويتانا كبر مسقانا نسو يبصح يومو نسو زمسقون أملاك جن خلو لقبرو خلو سبكتو بتكبرنا فتصمي صومو كبلنا تولوس الناس صومه أمنتا أب قدام قرنطوس 4 صوم نابلنا كنفلطو تلنا كل جزي بزعبا قدام قرنطوس لنقرلو صوميو بزعبنا كريستوس إيسوس صوم تحاسيو 4 معلتي لصوملو هاوم 15 معلتي لتوسخلو نحمامات نا توساخي لتجبرلو ناي قدام سنبتي توهايو توساخ لتجبرلو 15 معلتنينا مالتينا زصوم 4 نولو صوم هداديلنا نصوعو زعوي صوم عوي صوم لبهال ناي غويتانا مدحانينا إيسوس كريستوس صيمو لبهال صوم صوم زنا يمصلو سلالخونه اب قدمينا سلاللو هامي غيرنا ستنصوم زصوم زي لبل كنريو كنمكورينا زوم صلاتنا خس من يوم او زوم عبيت حاتياتات لبهالو رئيس حاتيات لبهالو خس نمن يوم لبل كنريو كنمكورينا مالتي بمجمريا مسرتنا مصحف قدوس كخون سلاللو كم مصحف قدوس حدا خلطة طقس كنرئينا مالتي وانجيل ماتيوس معراف 4 قصر حدا همزي بلنا الشعو إيسوس بدياولوس كفتن نبرخا أوصو يبلو أطيلكم نورينا 4 ليتي 4 معلتي مسوما دحريو طاميو يبلو مالتي مستاميو أملاخنا إيسوس كريستوس انتاي تفتون تيلنا انتاي بلوزي وانجيل ماتيوس معراف 4 قصر 3 مالتي اتفتان دما مصيو ودا أملاخ انت خوين خاص إذا أمني إنجراك خون بلبلو يسوس كريستوس جنا مليسو سبس كاب أف أملاخ بزوت خلق عالم بر بإنجرات راح أينبرن لبل صحف علويلو ملسلو يبلنا له أنا زانا مجمرة عباي حتيات تبهال أبوتاتم زن سلسته عبيت حتيات تسعيرنا خالي قليل حتياتيو خالي حتيات لمسعر قليليو كابا خالي حتيات نمرحة قليليو يبلنا مالتي እና ደቀ ሰባት ለኸብዶም ዘን ኸበት ሓጢያታት ዘን ሰለስተ ዚኤንን ዘን ሰለስተ ዚኤን ኸበት ሓጢያታት ተሃልዩ ሓደ ሰብ መንግስተ ሰማያትም ካእቲ ኣይኽእሊ ዕጽዋና ተርታ ዕድልና ፋንታ ምስ ክርስቶሳውያን ክልዋ ኣይኽእሊ ናይ መላእክቲ አገልግሎት ረዳእታም ከግኒ ኣይኽእሊ ስለምንታይ ብዘን ሰለስተ ኸበት ሓጢያታት ሰይጣን ዲያብሎስ እንተስዒርዎ ለሓደ ሰብ ዝዕድል እዚ ከግኒ ኣይኽእሊ ማለት እዩ هم مصحف قدوسنا استمهرو كامنا ابوتاتنا استمهرو مالتي ان زي خبيد حاتياتنا مجمريا تايتيلنا كمصحف قدوس نري لنا كريستوس إيسوس بعلو لتفتنلو بسيطان فتنا لقرولو مالتيو او زي كنريت لنا زمني جراك كغبرو ايو سيطان دززلو انتاي مالتيو انتيلنا لكريستوس إيسوس بسسعي فتنولو شيطان مالتيو እና ከሁሉ ለኸፈ ሓጢያት ዓብይ ሓጢያት ልበሃል
عبيت حاتياتات رأس حاتيات لبهال نايم جمريا زن كابزن سلسته زحادة سسعة أيو مالتي سسعة نحزو سسعة لبل وانجيل ماتيوس معرف 4 شمنته همزن فولتهم ديابلوس كان بحدوش ناب أزيو نويح لغانا كارن وسيدو منجستات خلن عالم كبرتاتنن أرأيومو فقمي الخاص انت سجد خالي إذا خلو كبكا أيبالهم خلو سلطان أبي دايمو كبكا أيبالو يبلنا له الشعوب أملاقنا كريستوس إيسوس كبر مسكانا نسوم يقونمو نجزابير أملاك هذا سجد نو بينو دما تجزع زبل صحف الله يمو خضر حق سيئاتا سيئان بالو يبلنا له مالتي أوزن نريء لنا زخبيد حاتيات لبهال كاب مصحف قدوس كاب يسوع كريستوس أملاخنا التفتنو كريستوساويانم قديتا كفتنو لقرب كريستيان كمنجس سمايات نكياتو مسناخل لخونوم مسناخل خوينو مساويدا خوينو كمنجس سمايات كقريوم لمكور خبيد حاتيات ناي حاتياتات رأسي كاب حاتيات خلو لبالس حاتيات عوي حاتيات لبال خالأي مالتيو نريء لنا نطبي فقر نواي مالتيو تساقيد خاليسي كبر عالم كبكاية نعلم هفتتات سلطانات كبكاية يقولوا مالتيو هذا كريستيانم فقر نواي انتهال ليو منقصة سمايات كأتي أي خيلي مالتيو همزي قدوس أولوس لولو جنزب يبل قرشي سر حاتياتيو قرش محازي غوني بنواي فقري تسكرت اللقاء مالتي بقرش فقر كتسكرت اللقاء مصحف قدوس يبل هذا بارياس نخلت غويتا كغزا يخيل نغزابيرنا نغنزب يبل او لبخا وي كريستوس كحدرنيو وينا قرش فقر كحدرنيو فقر قرش تهاليكا خالي حاتيات نمسرح قليليو سب كتقتل قليليو نقرشي لقا مالتي سب كتبدل قليليو نسب كتعمص قليليو دخا كتبدل قليليو فتح كتغدل قليليو سلامنتاي بفقري قرشي تسخيرها بفقر نواي تسخيرها زخبي الحاتيات ناخذ لخف حاتيات وانا حاتيات لولولو ازيو سلامنتاي خلي حاتيات نمسرح قليل سلالغونه مالتي نفقر قرش تهاليكا الناس زخبي الحاتيات كان منقسا سميات كينا عنقفات لغوننا عدل فانتانا مس كريستيان وغن كم مخان لخلكلنا كريستوساوي كم مخان لخلكلنا خبي حاتياتم بخالاي نريو لنا فقر نواي مالتي مجمريا مسسعي كريستيان سوسع خوني غالي سسع تهاليو بزح نجر كتجبريها أي تمسؤتي مالتي ندخا أي تبي مالتي وانجيلي ماتيوس 25 أسفيرول اللجن سوي أمي بلي خاني أمي استخاني تراقي تلبس خاني انقدا خويني تقبل خاني بروخ قد معلم نزجاج خلها من قصة سمايات إتم سسع للو سب من قصة سمايات كأتي أي خالي جنة كأتي أي خالي ناس السع من فستليشن يفنايو نفقر نواي كوانا تلي رحقنايو ناي قدوسانا قلقلوتم كنغني أي نخيلي مالتي مترشا خبيد حاتيات كان من قصة سمايات لغرينا كاب اغزابير الفلينا نقدسان رداعتا كي نغني لخلكلنا انتايتيلنا كريستوس إيسوس بعد أملاخنا كبر مسكانا سميخون لتفتونو إيو مالتي تايبل وانجيل ماتيوس معراف 4 قزري حموشتا مالتي انشعو ديابلوس نابتا قدستي كتما وسيدو أب جمجم بيت مقدس دواب بلوم غارخاس بأمني كيعنقفو بأداوم كالعلو خايوم نملايكتي مئنتاخا كإززل خايا زبل صحف ألو أيومو ود أملاخ انتوين خاس نتحاتي قسخا دفء بل بلو يبلنا الله يسوس نجزابير أملاكا أي تفتاتن دما تباهيلو تصحيف الله بلو يبلو ناوزي تايفتين وتيلان نأملاخنا نكريستوس يسوس كبر مسكانا سمي يقول أملاخ تخوين خاود أملاخ تخوين خاسي كاوز كارنس تورد نا بمتاي فتنو له مالتي بتعبيت ازي تايل ترجم تعبيت مالتي حدا كريستيانم نا تعبيت منفس تهاليو تعبيتنيا تخوينو سيطان كسعره يخالي منقصة سمايات كأتي يخالي ناي قدسانا قلقلوت كغني يخالي مس كريستوس ادل لنا فانتا ازواترتا كلو اي يخالي مالتي ناتعبيت الناس زنخبت حاتياتات زينين مالتي سسعة فقر نواي تعبيت زن سلسة زين تلشنفنا كريستنانا سما كريستنا كخونيو كريستنانا حيلي ولي
ገነት ለእት ክርስትና ኣይኮነናይ መንግስተ ሰማያት ለእት ክርስትና የብልናይ ማለት እዩ ስመ ክርስትና እዩ ብስም ልድሕን ደማ የለይ ናይ ሲኦል ሲሳይ ናይ ሲኦል ድራር ምዃን ኣይቐርየናይ ማለት እዩ ብዘን ሰለስተ ዓበይቲ ሓጢያታት ተለይሸኒፍና እየን ኣቦታትን ቀፂሎም ረብዓይ ሓጢያት ኢሎም ልውስኹላ ናዝሙት ሓጢያት ይብልዎ ማለት እዩ ቀፂሎም ናዝሙት ሓጢያት ይኽፉ ቅዱስ ጳውሎስ ሃም ዝልውሎ ካሊእ ሓጢያት ካብ ብደገ ኢኻ ትፍጽሞ ዝሙት ግን ብገዛ ስጋኻ ኢኻ ትረክስ ብገዛ ስጋኻ ኢኻ ትፍጽሞ ይብልና ዘን ኣርባዕተ ሓጢያታት ዘን ከበድቲ ሓጢያታት ዘን ሰለስተ ናዝሙት ወሲኽና ተስዒርናዮ ግን መጽሐፍ ቅዱስና همዚ ይብለና ኣሎ ማለት እዩ ወንጌል ማቴዎስ ምዕራፍ 4 ቁጽሪ 11 ማለት እዩ ድሕረዚ ዲያብሎስ ሓደጎ ይብሎ መን ተሰዒሩ ዲያብሎስ ተሰዒሩ ዘን ሰለስተ ሓጢያታት ተተጸይፍናየን ስስዕ ተተጸይፍናዮ ፍቕረ ነዋይ ተተጸይፍናዮ ትዕቢት ተተጸይፍናያ ዝሙት ተተጸይፍናዮ ዲያብሎስ ከሓድገና እዩ ክስዓሪ ማለት እዩ ዓቕሚ ይስእን ማለት እዩ ሓዲጉና ይኸድ همዚ ይብሎ እንሆ ድማ ይብል ቀፂሉ መላእክቲ መጺኦም ከገልግልዎ ይብለና መን መጺኦም መላእክቲ ንመን ምስዓሮ ንሰይጣን ምስዓሮ ከገልግልዎ መጺኦም ክእዘዝዎ መጺኦም ንመን ክርስቶስ ኢየሱስ ሰብ ኮይኑ ይድምህረና ኣለውዚ ሃም ሰብ ኮይኑ ይጽይሙኒኦ ኣምላኽና ፍጹም ሰብ ምዃኑ ይለርሎውዚ ኣብዚ ገዳመ ቆሮንጦስ ማለት ብሰይጣን ምፍታን ሰይጣን ንኣምላክ ክፍትኖ ይኽእል ኣረ ይኽእል ታይማ ሰብ ኮይኑ ፍጹም ሰብ ስለልኾነ ፍጹም ኣምላኽ እዩ ፍጹም ሰብ ለእዩ ፍጹም ሰብ ስለልኾነ ኣምላኽና ንኣና ክምረና ስለልኾነ ዝኩሉ ዝገብሮ ኣሎ ሰለስቲአን ከበድቲ ሓጢያታት ተስዒርናየን ቅዱሳን መላእክቲ የገልግሉና ለሊና ነገር ኩሉ ይህቡና ሰይጣን ይስዓር ማለት እዩ መንግስተ ሰማያት ንኣቲ ማለት እዩ ዘን ሰለስተ ሓጢያታት ተለስዒርና ግን መንግስተ ሰማያት ክንኣቲ ንኽእል ማለት እዩ ንሓጢያት ስር ንሓጢያት ዋና ጉንዲ ዝተባሃላ ዘን ሰለስተ ሓጢያታት ዚአን ዘን ሰለስተ ዚአን ተሃልየን ካሊእ ሓጢያት ንምስራሕ ሰፊሕ እዩ በቃ ሰፊሕ ዕድል ይኽፈት ዘን ሰለስተ ሓጢያት ዚአን ተቐቲልናየን ካብ ህይወትና ተሪሕቕናየን ግን ካሊእ ሓጢያት ንምሽናፍ ቀሊል እዩ ከጥቃዕናም ኣይኽእል ማለት እዩ እዞም ሰለስተ ጸላእቲ መን እዮም እንተይልና ኣብኡ ተለና ንሪኦም ማለት እዩ ክትርጉሞ ተለዉ ዝትዕቢት ብምንታይ ትርጉሞ መሲልኩም ብሰይጣን ማለት እዩ ብሰይጣን እዚኣ ክትርጉማ ተለዉ ንደቂ ሰባት ንሓደ ክርስቶሳዊ ንሓደ ክርስቲያን ሰለስተ ጸላእቲ ነይዎ ናብ መጀመርያ ጸሊኣዩ መን ይተልና ዝትዕቢተኛ መን እዩ ዝትዕቢት ሰይጣን ተባሃለ ዲያብሎስ ማለት እዩ መንግስተ ሰማያት ንከይኣቲ ጸላኢ ዝኾኑ ዕንቅፋት ካልኣይ ጸላኢኡ ፍቕረ ንዋይ ዝተባሃለ ዓለም ማለት እዩ ዓለም ምስ ክርስቶስ ኢየሱስ ክብሪ ምስጋና ንስሙ ጸዋውዑ ይኹን እሞ ምስ ቅዱስ የዋህ ኣምላክ ከይነብር ለሓደ ክርስቲያን ለሓደ ክርስቲያናዊ ለሓደ ሰብ ዕንቅፋት ተኾኖ ዓለም እያ ፍቕረ ነዋይ ተሃልዩ ዓለም ስዒራት ካንያ ማለት እዩ ዝሳልሳይ ጸላኢኡ ገዛ ስግኡ እዩ ምስ ቅዱሳን ዕጽዋ ተርታ ዕድል ፋንታ ክህልዮ ዘለዓለማዊ ልተፈጠረሉ ዕላማ ሽቶ ከይወቅዕ ዘለዓለማዊ ክብሪ ወሪሱ ወዲ ኣምላክ ከይኸውን ዕንቅፋት ተኾኖ ስስዕ ልተባሃለት ብገዛ ስግኡ ስጋና ማለት እዩ ሰለስተ ጸላእቲ ኣለውና ትዕቢት ልተባሃለ ሰይጣን ፍቕረ ንዋይ ልተባሃለ ዓለም ስስዕ ልተባሃለ ስጋና ስስዑ እዞም ሰለስተ እዚኦም ጸላእትና እዮም እዚኦም ተለሲዕርና ገነት ክንወርስ ኣይንኽእል እዚኦም ተለሲዕርና ምስ ክርስቶስ ኣምላኽና ክንነብር ኣይንኽእል እዚኦም ተለሲዕርና ምስ ቅዱሳን ክንነብር ንዘለዓለም ኣይከኣለናይ ማለት እዩ እና ደማዓንቲ ሒዘልኩም ዝመጻኹ ዛዕባ እዚ ይመስል ነይሩ እና ነፍስኩም ተትርፍሉ ነፍስኩም ተድሕንሉ ስንቂ ሰማይ ትሽምትሉ ቻናል እዩ ቻናል እዚ ሓገዝኩም የድልየ እዩ ሰብስክራይብ ለይገበርኩም ኣሕዋት ሰብስክራይብ ገበሩ ላይክ ለይትብሉ ሰባትም ላይክ ናብ ካሊእ ክበጽሕ ሓዋርያዊ ድርሻኹም ንምውጻእ ንኻሊእ ሰብ ንምድሓን ንኻሊእ ሰብ ንምትራፍ ደማ ሼር በልዎ ናብ ወገናትኩም ናብ ትፈልጥዎም ማለት እዩ ኮሜንት ምጽሓፍ ኣይትረስዑ ኣብዚ ጽንሐልና ጾምና ይቀበለልና ኣምላኽ
ብሰላም ጀሚሩ ናብ ብርሃነ ትንሣኤዮም ብሰላም ከብጽሐና ናቱ ናይዚ ቅዱስ ኣምላኽና ፍቓድ ይኹን። ወስብሐት ለእግዚአብሔር።